على فكرة الحلقة بتاعت النهارده تبقى حلوة إن شاء الله، وحلقة جميلة وأنا متحمس ليها بصراحة. إيه بدأنا؟ ماشي. صباح الخير يا جماعة، إزيكم وعاملين إيه؟ كنت أنا اتكلمت من سنة بالظبط على شركة انفينكس وقلت لكم هي قادمة وبقوة وطالعة بسرعة الصاروخ، مش بس في مجال التكنولوجيا، لأ وصناعة المحمول كمان. التليفون اللي معانا النهارده بيثبت بالدليل القاطع إن فعلا انفينكس قادمة في علم التكنولوجيا بصفة عامة وتصنيع الموبايلات بصفة خاصة. التليفون اللي معانا النهارده هو انفينكس زيرو الترا. التليفون ده بيقدم امكانيات قويه، شاشه قويه، بروسيسور قوي، واداء ممتع، رامات قويه، بطاريه قويه، وشاحن بيوصل ل 180 واط. مش بس كده، كمان هتلاقوا السعر بتاعه رائع جدا لدرجه ان احنا مش مصدقين فعلا السعر ده، لان تنافسيا مع شاومي كانت شاومي بتقدم اقوى تكنولوجيا بسعر قليل. النهارده انفينكس تفوقت على شاومي فعلا في المجال دوت، قدم فعلا التكنولوجيا اللي احنا هنشوفها النهارده وبسعر اقل كمان من اللي بتعمله شاومي. عشان كده شوف وتابع الحلقه دي لغايه نهايتها عشان تعرف الامكانيات بتاعت التليفون دوت وتعرف سعره في نهايه الحلقه. يلا مع بعض نستعرض التليفون اللي معانا النهارده الرائع اللي من شركه انفينكس، وهو انفينكس زيرو الترا. يلا بينا. أعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم؟ اخباركم ايه؟ يا رب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر التكنولوجيا والمعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. زي ما قلت لكم بالظبط في المقدمه، وزي ما قلت من سنه، ان انفينكس شركه جايه بقوه. تاريخها كله في السوق قليل، ولكن هي جايه بتقدم وتكنولوجيا عاليه جدا. الاختراعات بتاعتها ما بتوقفش، والتفكير والتصميمات بتاعتها بتبقى خارج الصندوق دايما، ما بتحاولش تقلد المنافسين، ولكن ليها خط لوحدها، سواء في التصميم او الاداء بتاع التليفونات بتاعتها، او السعر بتاعها. لدرجه ان السعر بتاعها فعلا احنا ما توقعناش ان هي ممكن تدي او تخترع او تقدم افضل اداء او افضل تليفونات وعتاد قوي مع سعر قليل. مش بس كده، كمان تفوقت على شاومي اللي كان معروف عنها في الاسواق ان هي بتقدم تكنولوجيا عاليه باقل الاسعار. التليفون اللي معانا النهارده انفينكس زيرو الترا بيثبت الكلام ده. هنستعرض مع بعضينا التليفون دوت وهنشوف الامكانيات بتاعته الجميله الرائعه بصراحه، اللي انا ما تصورتش انها هتبقى في تليفون زي ده، مقابل سعر هيقدمه التليفون دوت برضه ما توقعتوش قصاد الامكانيات الجميله اللي بتقدمها انفينكس في التليفون دوت. اداء وقوه وشاشه وكاميرات وبطاريه وشاحن قوي قصاد مبلغ قليل جدا انت حضرتك ممكن تدفعه. وفي رايي الشخصي المتواضع ان انا حاسس ان انفينكس ممكن تحتل السوق المصري قريب لو فتحوا الاستيراد، عشان هتوفر حاجه مش موجوده في بقيه التليفونات التانية بالكامل، وهي السعر القليل جدا قصاد التكنولوجيا زي ما عملت بالظبط شاومي زمان. يلا مع بعض نستعرض التليفون اللي معانا النهارده انفينكس زيرو الترا. بس قبل ما هنستعرض مش هنسى زي كل مره اوصي حضراتكم ما تنسوناش سبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد على حضراتكم على طول. زر الجرس لو سمحتم فعلوه. هتلاقوا لينك من جوميا في صندوق الوصف اسفل الفيديو، خشوا خدوا فكره عن المعدات، ولو في حاجه عجبتكم لو سمحتم اشتروها دعما للقناه. يلا مع بعض نستعرض التليفون اللي معانا النهارده انفينكس زيرو الترا. يلا بينا. التليفون ده اعلن عنه في 5 اكتوبر 2022، هيبتدي يطرح للبيع زي ما هما بيقولوا او الاشاعات في اكتوبر، لكن تحديدا يوم كام لسه ما نعرفش. ابعاد التليفون دوت 165.5 في 75.1 في 9.2 ملم. تليفون وزنه تقريبا 213 جرام، بيدعم تركيب شريحتين اتصال. التليفون دوت من الامام هيبقى طبقة الحماية تبقى جوريلا جلاس 3. الفريم والظهر من البلاستيك، وشكل الشياكة بتاعة الكاميرات اللي باينة في الصور. نيجي بالنسبة للشاشة. الشاشة تبقى من نوع الاموليد 16 مليون لون،
دي بتدعم ال HDR ال 10 بلس، والتردد بتاعها او الريفريش ريت هيبقى 120 هرتز، والنتس بيوصل ل 700 نتس. مساحة الشاشة 6.8 انش بقوة استحواذ 90.5%. ريزولوشن الشاشة ديت هيبقى 1080 في 2400 بكسل بقوة 387 بي بي اي او بكسل لكل انش. طبقة الحماية زي ما احنا قلنا من نوع الكورنينج جوريلا جلاس، وبتدعم الاولويز اون ديسبلاي. نيجي بالنسبة للبلاتفورم او السيستم، فالسيستم هيبقى اندرويد 12 بالواجهة هتبقى اللي هي الاكس او اس 12 بتاعتهم. نيجي بالنسبة للبروسيسور هيبقى ميديا تك دايمن سيتي 920، المعتمدية بتاعته 6 نانومتر، بروسيسور قوي. وزي ما احنا عارفين ده اوكتا كور او ثماني النواة. النواتين الأقوية أو الكاستم في البروسيسور ده هيبقى بقوة 2.5 جيجا هرتز كورتكس A78. الست أنواع الموفرة للطاقة هتبقى بقوة 2.0 جيجا هرتز كورتكس A55، والجي بي يو أو وحدة الرسوميات هتبقى من نوع المالي الجي 68 MC4. نيجي بالنسبة لكارت الميموري، يسمح له بوجود مكان لتركيب كارت الميموري يوصل ل 512 جيجا بايت. الذاكرة الداخلية هتبقى 256 جيجا بايت بنوع 2.2 يو اف اس، والرامات بتوصل ل 8 جيجا بايت رام، وهو بينزل منه فيرجن واحد بس بالنسبة للذاكرة زي ما احنا شايفينها او زي ما احنا سمعناها. الكاميرات من الخلف على شكل مربع او مستطيل، بداخله كاميرتين، واحده كبيره الرئيسيه وتحتيها الصغيره، وفي الجنب في كاميرا الثالثه، او لان هم 3 كاميرات بيتخللهم الاضاءه او LED الفلاش اللي موجودين بتو تون. نستعرض مع بعضينا الكاميرات. الكاميرا الرئيسيه هتبقى بقوه 200 ميجا بكسل، ودي كاميرا قويه جدا ودي عريضه، فتحة عدسه 2.0 دي دول بيكسل، بتدعم البي دي اف والاو اي اس، وتراكنج على الشخص كخاصيه فيها من الخواص بتاعت الكاميرا دي. نيجي بالنسبه للكاميرا الالترا وايد او الزاويه العريضه، فهي 13 ميجا بكسل، فتحة عدسه 2.4، بتدعم الاوتو فوكس والبي دي اف والاو اي اس كمان. نيجي بالنسبه للكاميرا الدبس هتبقى 2 ميجا بكسل، فتحة عدسه 2.4. التليفون ده بيدعمه دول LED فلاش 2 تون، بيدعم تصوير HDR والبانوراما. الفيديو بيوصل ل 4K بفريم 30 فريم بير سكند. الكاميرا السيلفي في المنتصف في الاعلى، ودي 32 ميجا بكسل، فتحة عدسه 2.0، بتدعم برضو الاوتو فوكس والبي دي اف، ومعاها كمان دول LED فلاش على اليمين وعلى الشمال، ودي حاجه قويه جدا عشان تصوير المحتوى او تصوير السيلفي. بيدعموا تصوير HDR والبانوراما، والفيديو بيوصل ل 1080 بكسل بفريم 30 فريم بير سكند. اللاود سبيكر ستيريو من الاسفل او من الاعلى، وللاسف مش موجود مكان لتركيب الجاك 3.5 ملم. وحدات الكوميونيكيشن رائعه، جايه باحدث حاجه. بالنسبه للواي فاي باحدث حاجه البلوتوث 5.2، الجي بي اس موجود، دول باند NFC موجود، الاف ام راديو موجود وبيدعم التسجيل كمان من الراديو، واليو اس بي من نوع تايب سي 2.0. نيجي بالنسبه للسنسورز، البصمه هتبقى اسفل الشاشه اوبتيكال مش التراسونيك، وبيدعموا بقيه السنسورز اللي موجوده في بقيه التليفونات الثانيه. البطاريه 4500 ملي امبير ليثيوم، بتدعم فاست تشارجنج اللي بيجي معاها 160 واط، ولكن هي بتقبل الشاحن لغايه 180 واط، بيشحن 100% في 12 دقيقه بالظبط. سرعه خرافيه و حاجه رائعه جميله جدا بالنسبه للتليفونات، تكنولوجيا جديده عايزين لسه نجربها. الالوان اللي بينزل منها السيلفر، واللون الاحمر اسف الاسود النوري ده اللي هو في الصور زي ما باين قدامنا كده. التليفون ده السعر المبدئي بتاعه مش هتصدقوا اللي هقول لكم عليه دلوقتي، هو تقريبا 450 دولار، يعني تقريبا نقول 10000 جنيه. 10000 جنيه يا جماعه في ظل الغلو اللي احنا فيه على الامكانيات دي حلو جدا جدا جدا. التليفون ناقصنا ان احنا نجربه ونشوف فعلا اداؤه اخباره ايه. لو نزل التليفون او عرفنا اي اخبار عنه ان هو نازل مصر امتى، هنبتدي نخاطب الشركه نشوف ناخد واحد نعمل له انبوكسنج وريفيو
ونشوف الجمال بتاع العتاد دوت، ونشوف فعلا زي ما بيقولوا قوي ولا لا. يا رب تكون المعلومات اللي قدمتها لحضراتكم النهارده مفيده وتعجبكم جدا. انا مستعد او ابعتوا في اي استفسار، انا تحت امركم طبعا في اي وقت. ما تنسوناش السبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، والكومنتس، زر الجرس لو سمحتم فعلوه. صندوق الوصف اسفل الشاشه هتلاقوا فيه لينك من شركه جوميا، خشوا خدوا فكره، وعجبتكم حاجه اشتروها دعما للقناه. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، وسلام عليكم.